أحمده سبحانه وتعالى وأصلي وسلم على رسوله الكريم، أما بعد. من شرفي أن أكون معكم في هذه الحلقة ونتحدث عن كلمة فرما باللغة الأردية. كلمة فرما هي أصلا عندما نقول فرمانا هذا معناه القول، لكن لمن هو ذو شرف. تقول الله تعالى نے فرمایا، اللہ تعالی نے فرمایا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، شيخ أحمد فلان نے فرمایا. هنا كلمة فرمايا بمعنى قال، لكن لمن له شرف ويعني عزة. فلا نستطيع أن نقول كلمة فرمايا مثلا قال فرعون ونترجم له فرعون نے فرمایا فيضحك عليك صاحب الأردن، لأن فرعون هو ليس محترم عند المسلمين. لكن إذا كان شخصا محترما عند المسلمين أو عند من تتكلم معه فتقول فلان فرمایا، محمود نے فرمایا، شيخ فلان نے فرمایا، اللہ تعالی نے فرمایا، نبي أكرم صلى الله عليه وسلم نے فرمایا. وثم خاصة يعني في الدعاء، فالدعاء كما تعرفون هو صيغة أمر، لكن ليس هو يعني صيغة أمر بمعنى يعني أمر للصغير، بل هذا طلب، والطلب دائما يكون بصيغة الأمر بالعربية. فيقول يا الله ارزقنا يا رب، ارزقنا يا رب، تقبل منا يا رب. فمثل هذه الكلمات عندما نقول بالأردية فهنا لا نستطيع نقول كر، مثلا قبول كر، تقبل منا ترجمة قبول كر، لكن ليس مع الله سبحانه وتعالى، بل سنقول يا الله हमारी दुआ قبول فرما، हमारी दुआ قبول فرما. فهنا كلمة فرما هذه تدل على الاحترام. وكذلك عندما نقول يا الله हमारी दुआ قبول فرما، या अल्लाह हमें अता फरमा, या अल्लाह हम पर रहम फरमा, इरहमना माना रहम फरमा, इग़फिर लना, या अल्लाह हमारी बख्शिश फरमा. فكل هذه الكلمات فيها كلمة فرما بمعنى كر أو بمعنى افعل، لكن كلمة فرما هذا كما قلت لكم هذا للتأدب ولشدة الاحترام. فمثلا تقول شخص جالس معك لكن له محترم، فتقول له ويريد يتكلم فيقول فرمائے جی آپ کیا کہنا چاہتے ہیں، فرمائے جی آپ کیا کہنا چاہتے ہیں، تفضل ماذا تريد أن تقول، تفضل ماذا تريد أن تقول، فرمائیں آپ کیا فرمانا چاہتے ہیں، ليس کہیں آپ کیا کہنا چاہتے ہیں، فرمائیں آپ کیا فرمانا چاہتے ہیں. فهنا كلمة فرمانا بمعنى نفس القول، يعني ماذا تريد أن تقول، لكن هذا له شرف واحترام فنقول فرمائیں فرمائیں. فهذا هو الاستخدام الثاني لكلمة فرما. توجه فرمائیں، هنا كلمة توجه فرمائیں هذا يعني معناه نريد انتباهكم. عادة عندما تركب الطائرة أو حتى الآن في الحافلات الجديدة فيها نظام، فأول ما تركب فبعد ذلك قبل السير صاحب الحافلة أو يكون فيه الكمساري أو أحد يأخذ الميكروفون ويقول توجه فرمائیں، توجه فرمائیں، توجه فرمائیں، نريد انتباهكم، توجه فرمائیں أو استمعوا، لكن ليس مباشرة. هنا توجه فرمائیں بمعنى استمع، لكن ليس أمرا، بل هذا مثل الإخبار أو بأسلوب آخر يقول توجه فرمائیں، نريد انتباهكم. فهذا موجود يعني في كثير من الأماكن، تجد لوحات حتى على في الطرق وفي المحلات التجارية وفي أماكن أخرى أيضا يقولوا توجه فرمائیں. مثلا توجه فرمائیں مكتوب تحته यहाँ पर खाने की चीज़ें लाना मना है, तवज्जो फरमाएं यहाँ खाने पीने की चीज़ें लाना मना है, यानी इंतबह इंतबह ममनू इदखाल المأكولات والمشروبات. तवज्जो फरमाएं यहाँ खाने पीने की चीज़ें लाना मना है. فهذا معناه انتباه. أو مثلا بعض الأحيان يكون توجه फरमाएं सड़क खराब है, توجه फरमाएं सड़क खराब है, فهذا معناه انتبهوا الطريق خربان. صيغة الأمر وفيه كلمة فرما، فهذا كثير في الدعاء، كثير في الدعاء. وإضافة إلى عندما بصيغة الماضي عندما تنقل الكلام
لشخص هو ذو مرتبة وذو شرف، فتقول صدر صاحب ने फरमाया, फ़ख़ामत रईस क़ाल, सदर साहब ने फरमाया, वज़ीर आज़म ने अपनी तकरीर में फरमाया, वज़ीर आज़म ने अपनी तकरीर में फरमाया, यानी रईसुल वज़रा क़ाल फ़ी कलामिही أو في خطابه. فهنا كلمة فرمايا هذا يعني نقل عن الماضي لكن بصيغة فرمايا. فهنا فرمايا أيضا يعني له تصريف يعني في الماضي وكذلك المستقبل تقول فرماينجي، أنه فرماينجي ये काम करेंगे فتقول فرماينجي. فهنا كلمة يعني فرمانا، ومنها كلمة فرمايش، उसने فرمايش की معناه طلب مني أن أحضر له شيئا، فهنا فرمايش की. فهنا فرمايش أصلا هو يعني مصدر من كلمة فرمانا، والفرمان كما تعرفون الكلمة معروفة بالعربية فرمان، الفرامين الرسمية للدولة العثمانية، الفرامين الرسمية. فهناك فرامين هي كانت جمع فرمان، والفرمان معناه الأمر السامي الكريم. فالأمر السامي هنا بمعنى فرمان. فهذه الكلمة يعني موجودة، أنا قرأت في بعض الكتب القديمة للتاريخ تقول الفرامين السلاطين أو الفرامين العليا. فهنا كلمة يعني فرمان بمعنى المرسوم، مرسوم للملك أو لهكذا للدولة. فكلمة فرمان هي أصلا مأخوذة من اللغة الفارسية ومستخدم باللغة الأردية بكثرة. هناك كلمات باللغة الأردية للنهي، والنهي معناه أن تمنع عن شيء يريد الآخر يعني يفعله أو لا يريد لكن أنت تريد تمنع منه. ففي الأردية هناك أساليب، وأسهلها والمستخدم عامة نقول نكر، لا تفعل، نكر لا تفعل، نكر. لكن هذا للصغير أو للذي يكون مساوي لك فتستطيع تقول، لكن إذا كان الشخص كبير أو يكون ذو احترام فلا تستطيع تقول نكر، فهذا سيكون سوء الأدب. لأن اللغة الأردية في أساليبها الأدب هذا نراعيه في جميع مراحله، حتى في التحدث، حتى في الكتابة، وحتى يعني إلقاء الكلمة وكل هذه الأشياء. فنقول للكبير نكره، ऐसा نكره، لا تفعل، ऐसा نكره. لكن أسلوب آخر أيضا موجود حتى تقول अगर न करें तो अच्छा है, न करें तो अच्छा है, अगर न करें तो अच्छा है معناه أنت لا تمنعه مباشرة، لا تأمره وتقول له لا تفعل، لا، بل تقول لو لا تفعل يكون أفضل. فتقول न करें तो अच्छा है, ऐसा न करें तो अच्छा है, न करें तो अच्छा है. وكلمة بديلة لكلمة نه هنا كلمة مت بالأردية. مثلا الولد الصغير يأخذ شيء تقول مت उठाओ، مت उठाओ، وأخذ الموبايل فتقول لا مت उठाओ. مت उठाओ معناه لا ترفع، لا تأخذ، مت उठाओ. لكن نفس الكلمة لو تغيرها للكبير فتقول مت उठाएं، مت उठाएं، अगर न उठाएं तो अच्छा है. فهكذا يعني كلمة مت وكلمة نا هي تستخدم في البداية. كلمة مت ونا في بعض الأحيان هذا يعني البيئة والقرينة هي تدل أيما أشد على هذا الشيء. فنكر وهذا يكون عادة، فأظن هذا أخف من كلمة مت، لكن استخدامه سواء. فتقول متلكي، أنا أريد أكتب في الكراسة تقول متلكي، اسمي متلكي. متلكي معناه لا تكتب، متلكي، نلكي. لكن هنا يكون أفضل، لأن في بعض الأحيان صاحب السليقة بالأردية يعرف أين يستخدم كلمة مت وأين يستخدم كلمة نه، لأن كلاهما للنهي، لكن لا نستطيع نقول أن في كل مكان يوضع فيه كلمة مت يعني يمكن وضع كلمة نه فيه. هذا هو يعني فرق، لكن هذا بالأساليب وكذلك بكثرة التمرن والتمرس واحد يعني يعرف هذه الكلمات. نجد كلمات هي تكون مثل إخبار، يعني الخبر، وليس مثل الأمر والنهي.
مثلا تجد في الفنادق أو في المطاعم لوحات عادة هي توضع فضول مت بيته، فضول مت بيته، لكن بالأردية نحن لا نستطيع نقول فضول مت بيته هكذا يعني بالتجويد، لا، فضول مت بيته مثل الزال أو مثل الزاي تتحدث هكذا، فضول مت بيته. فضول مت بيته معناه لا تجلس بدون فائدة، لا تجلس بدون فائدة، معناه أنت جالس وهناك تضيع وقتهم واحتللت المنضدة والكرسي وجالس هنا والناس يأتون يشربوا الشاي لكن ما يجدون المكان، لا يجدون المكان، فليس أفضل، فلذلك يكتبون عليه فضول مت بيته. وبعض الأحيان يكتبون فضول بیٹھ کر وقت ضائع نہ کریں، فضول بیٹھ کر وقت ضائع نہ کریں، لا تضيع وقتك بالجلوس بدون فائدة، لا تضيع وقتك بالجلوس بدون فائدة. لكن هذا بدون فائدة باللغة العربية كانت في نهاية الكلمة، وهنا نأتي في بداية الجملة فنقول فضول بیٹھ کر وقت ضائع مت کریں، فضول بیٹھ کر وقت ضائع مت کریں، فلا تضيع وقتك بالجلوس بدون فائدة. وهناك أسلوب آخر للمنع والنهي لكن بشكله إخبار وليس يعني الأمر أو النهي، فنقول مثلا यहाँ बैठना मना है، यहाँ बैठना मना है معناه ممنوع الجلوس، هنا ممنوع الجلوس، यहाँ बैठना मना है. أو مثلا يكون على الجدران تجد هذه الكلمات المكتوبة यहाँ लिखना मना है، यहाँ लिखना मना है، ممنوع الكتابة. وكذلك खड़ा होना मना है، खड़ा होना मना है، ممنوع الوقوف، لا تقف معناه खड़े मत हो، खड़े मत हो، لا تقف، खड़े मत हो، لا تقف. لكن هنا يعني أفضل أن تقول खड़ा होना मना है بدلا من أن تقول खड़े मत हो، لأن هذا खड़ा होना मना है هو أفضل وأسهل من كلمة खड़े मत हो. يكون للزجر تقول ما اتركوا यहाँ पर، ما اتركوا، وشخص يريد يتوقف في مكان وتقول ما اتركوا يا ما اتركوا، هنا هذا يعني يكون فيه إضافة إليه كأنك يعني تزجره وتنبهه وتقول لا لا تقف هنا، فما اتركوا. أو مثلا هو يريد يأخذ شيء فيقول ما تطاو، ما تطاو، فهنا يعني يكون القرينة تدل على أنها زجر وتنبيه، فينبه على لا يفعل هذا الأمر. هذه كانت الحلقة 21 من برنامج الأردو للعرب، اصطدنا فيها الأستاذ عبد الخالق حمدان ونشكره شكرا جزيلا، فقد بدأت التلاوة. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله، دمتم سالمين، جزاكم الله خير.